السلام عليكم، مرحبا بكم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم جبت لكم واحد لا فيديو. كلشي كيعرف ايف روشي و... ولكن انا براسي ما كنتش عارفه انهم كيديروا لا ليفريزون ا دوميسيل. دونك انا جو فيان دو باسي اون كوموند و جو فيان دو لا ريسيفوار و جيتي فريمون ساتيسفيت. دونك دوكو قلت علاش لا ما نشاركش معكم هاد ليكسبيريونس هادي. وتنتوما بالنسبه للناس اللي بعيده عليهم بارفوا يدوف سو ديبلاسي شي الطاكسي نعم الله فاين ولا ما كاينش الوقت ولا هذا. دونك زعما فريمون شي حاجه اللي زوينه اللي غتنفعكم. دونك لو سيت هو هذا اللي كتشوفوا yvrocher.ma. yvrocher.ma انا هي غادي نوريكم وابخي غادي نوريكم. عرفتي والله جي روسو 4 كادو. الحاجه اللي ما كناخذهاش وانا في المغازه وعاد غادي نشارك معكم واحد الحاجه. ما عرفتش واش نتوما بحالي. انا جو ديتيست لوسكو ملي كنمشي لشي هكذا شي مغازان ديال ايفروشي وكندخل وكتبقى واقفه عليا ديك الكونسيير شنو بغيتي شنو ندير. وانا كنبغي نبقى على خاطري، كنبغي نبقى اليز. دوكو نشوف كل برودوي هذا شنو يصلح هذا ما يصلحش. ملي تيبقى شي واحد واقف ليا فوق راسي كنحس براسي تيلمون جيني حتى كندير بنقص. دونك دوكو هنا انا ديجا يعني عارفه لا مارك مجرباها ديجا عندي اون ايدي يعني زعما ماشي حاجه اللي جديده. دونك لو سيت هو هذا. دابا دايرين تقريبا موان 50% سورتو، ولكن سوف هذوك لي زارتيكل اللي فيهم لو بوين فيغ راجكو راكم عارفينها. هنايا كتلقى لي زوفر. المهم منو مون باني انا الحاجه اللي هاودا. المهم هنايا كتبقاو كتهبطوا كتشوفوا لي برومو بحال دابا لو بروميير اشتي دوزيام ا 10 درهم على لي ديودورون. هنايا كتلقاو لي برومو كلهم، لي برومو كلهم شي حاجه زوينه. دونك دوكو كيفاش غتمشيو للمنيو وغادي تشوفوا شنو بغيتيو. واش شي حاجه عندها علاقه بالوجه، الشعر، لو كور، لي بارفان، الماكياج. دونك انا بحال دابا اختاريت شنو كنت اختاريت كوري سولير. خديت انا هاد لويل تراديسيون ديال مونوي. هادي ريحتها راه كلشي عارفها وغزاله وهي كتصلح لو كور وحتى لي شفو. يعني هي نقيطه منها كديرها في الشعر كتعاونو باش كيبقى زعما هذيك اللمعان ديالو وزعما الونريشي وحتى لو كور بيان سور. راك عارفين سورتو مع الصيف كتولي لابو ديالنا زعما الا طوندونس ا ساسيشي. دوكو يعني هاد لويل تراديسيون نوريسونت يديرها ديجا فيها كلشي ديال المونو زوينه. دونك بحال دابا هنايا كتبقاي تختاري. نفترض انا غادي ندير هنايا اجوتي او باني بحال كاع لي سيت كلهم اللي كدير. باغ اكزومبل انا عاوتاني هنايا نمشيو نشوفو هي هكذا بور فو مونطري زعما فيت في سوان دو فيزاج. هنا سوان دو فيزاج سوا كتدخل كتشوف كلشي ولا tu précises vraiment زعما ce que tu veux. gel nettoyant, bébé crème de jour par exemple. نشوفوا بحال دابا هنايا كريم انتي ريد شتيو لي برومو موان 50%. بحال دابا غندير هادي اجوتي او باني. جو في اجوتي اوتر شوز باش نوريكم على واحد الحاجه. بون سوان دو فيزاج اون غادي نشوفوا هنايا اكسفوليون اي ماسك. هادو بحال دابا هادو لي بوين فيغ هادو ما كيكونش فيهم لي بروموسيون. ماكياج ماسكارا باغ اكزومبل. ها حنايا نشوفوا لنفترض ناخذوا هاد الماسكارا هادي. انا ديجا خديت هذا ماسكارا بور سورسيل. ابري دونك هنايا حتى هنايا شوازير اون تانت. هنايا بحال دابا شي حوايج اللي عندهم علاقه ب سوا لو فون دو تان ولا لي كوريكتور بيبي كريم. من داكشي كله كتختار اللون اللي كيجي معاك الا اجوتي او باني. لا هنا دوكو انا بحال دابا ساليت غادي نمشي لمون باني. كنلقى هنايا هو دا كلشي لي زارتيكل. وهنايا شنو دايرين كو ا بارتير دو 300 درهم لا ليفريزون اي غراتويت. هادي بروميير بحال دابا هنا واخده ديجا 347 درهم. وعاد دي كادو. شو هنايا بحال دابا عاطين ان كادو ساك دو بلاج. ولكن لا بروميير كوموند اللي كتاخذوها كيعطيو على كاين واحد لو كادو ديال بيانفونو. دابا نوريه لكم. انا دابا غادي نسالي وغادي نحل معكم هادي البوتي كولي اللي جاني
ونشوفوا شنو فيه. دونك كيعطيو كادو ديال بيانفونو. انا بحال دابا جوسكا بريزون خديت 4 كادو. جي باسي اون كوموند دو 305 درهم وخديت 4 كادو. زعما جيتي فريمون هيبر ساتيسفيت. دونك بحال دابا هنايا فهاد الساعه هادي عطاوني هي كادو واحد اي سي بون. هنايا كنمشي لفاليدي مون باني. Je dois absolument cocher هاد لاكاز هادي. J'ai lu le règlement. المهم انا ما كنقراوش شي كنبركو عليها وصافي. وصافي هنايا tu dois déjà t'inscrire. خاصك ديجا تحلي معاهم حساب باش تشري من عندهم عادي. انسكريفيفو، كتدخلي السميه، الكنيه، لادريس، نيميرو ديال التليفون، وكتمشي للجيميل كتلقاي راسك بلي راكي حليتي معاهم كونط. ابري هنا كتدخلي ليميل ديالك، كتدخلي المود باس و tu te connectes وصافي. من بعد يعطيوك valider la commande. une fois كديري هادشي هذا تيوصلك un petit message SMS comme quoi راك tu viens de passer une commande. هذا هو لو كولي اللي جا. غنحلو دابا معاكم. دونك هنايا هادي لا فاكتور، هادي لا كوموند. حتى هذاك لو بتي ساك ها هو راهم عاطينو. هنايا انا هي وريتكم هكذا بحال هكذا. ابخي عاد نحل لكم كل حاجه ونشوفوا. هادشي اللي وصلني. هذا لو غوماج اللي خديته، غوماج فيجيتال. ريحته غزاله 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 غزاله. اللي كانوا كياخذوا من عندهم هذوك الروايح شحال اللي كانوا ديال شتعيطوا ليه، اللي فيهم بيش، ابريكو، فاني، كوكو، نفس الريحه ديال هذيك البيش. غوماج زوين. بعدا كاين ريحته غزاله، تبقى فيه الريحه هكذا، تبقى في الذات هذا الريحه هذه. وعاد داك لو بارفان من الفوق. دونك دابا انا غادي نمشي ندير بوز، نغسل يدي ونرجع نكمل. سي بون انا غسلت يديا. دونك هذا غزال، ها هو هذا. غنشوف شنو هادشي، واش هادشي اللي طلبت انا. هادي هي لا كوموند ديالي. خديت هاد لويل دو مونوي. هذا الناس كيعرفوه كيدار غير لو كور، مي هو كيدار حتى لي شوفو. بالحق هو ديك حتى لو فلاكون ديالو زوين، داكشي تقليدي ديال الزاج، قريعه مزيونه من بعد واحد يصلحها. هو كدير منه سوا كدير لذاتك ولا كدير طريقه شويش وكديرها في هذوك لي بوينت ديال شعرك باش ما كيبقاوش هكذاك ناشفين. كاين حتى لو بارفان ديالو، هو عنده اون اودور سبيسيال، عرفتي كتحمق واحد الريحه ما نعاود لكمش. زعما اللي عمرو ما زعم وما خدا او خدا هاد الويل المونوي يزعم وياخذها. ريحتها فنه فنه فنه، كتفكر كيف ريحه البحر وديال لومبر. المهم داكشي الريحه ديال لا بلاج. وهذا لو دوزيام ارتيكل اللي خديت هو هاد الفون دو تان هذا. انا حيت ديجا عارفه لا كولور ديالي. دونك ها هو هذا قريعه حتى هو ديال الساج، وفي هذيك اللي هنايا تو بريس. شتيو même si on doit pas tester le fond de teint هنايا. انا اللي عجبني فيه ان لا تكستور ديالو خفيفه ما تقيلش، او لا تكستور ديالو فنه، عرفتي تيلمون خفيف. حيت كنت خديت شي وحدين، جيسبر يكون كيبان لكم تيلمون خفيف وغزال غزال. حتى هذا دونك ها هو دا زوين. شنو كوموندي صافي؟ كومونديت هذا ماسكارا ديال الحجبان. ماسكارا ديال الحجبان. دابا راكم عارفين لا مود ولات ان الحجبان يبقاو ناتوريل. شوف الشيته ديالهم كي دايره. جوغي بيان ايما يكون بين لكم، كنقول لكم شحال من مره من بيسكو ما كنبينش وجهي، مي هذا سي مانيفيك. الا بغيتي انا نجربو لكم بحال دابا هكذا. انا اصلا هذه لا كولور ديال الحجباني.
دونك زوين. هذا ثمنه شويش غالي ولكن افيكاس. هذا عطاوه ليا كادو، هذا لو بروميير كادو. هذا ماسكارا كندير شي كدا 80 درهم، عطاوه ليا كادو. شيتو زوينه. دونك هذا هو لو بروميير كادو. هذا لو دوزيام كادو ديال بيانفونو، حيت لا بروميير فوا اللي كان يلا اللي عاد كندخل لي كوردوني ديالي وكناخذ من عندهم اون كوموند هكذا اون ليني. Merci. Pour vous remercier de votre confiance, nous avons le plaisir de vous faire tester de produits en format découverte. Donc, il y a deux produits, ولكن هي كما كتبين format découverte. شنو هذه؟ دي لا كريم كوريكتريس انتي اج. اييه. وهذا لو ميسيلير ديماكيون دو زون 1 بو نورمال ا ميكست. هادي لو ميسيلير ها هي دي. انا جو لا تيستي هنايا حداكم. وهادي اون كريم دو جور توب صغيور. دونك هادشي سي سكو جي اشتي. خديت انا هادو 300 درهم. عطاوني لو بروميير كادو هما هاد الجوج. لو دوزيام هو هذا. لو تروازيام هي هاد لا تروس هادي. هاد لا تروس ديال لا بلاج. شتيوها من هنايا ما كتدخلش الماء ما حتى حاجه. زوينه. الكاتريام كادو هو هاد لو ساك هذا بحال لا تروس. هو ان غران ساك. خصني نرد الكاميرا اللور باش تشوفوه. حتى هو من ستيل. حتى هو هنا هذاك التوب اللي ما كيدخلش هكذا الماء. زوينين بزاف تيمشيو مع بعضياتهم. دونك كانت هذه هي لا كوموند اللي خديت من ايف روشي. فريمون زعما جو سوي فريمون ساتيسفيت. عجبني الحال حيت اولا زعما بلا ما تعذبت بلا ما حتى حاجه. خديت لي زارتيكل جاوني حتى للدار وما كاملاش 48 ساعه. وعاد خديت زعما كاين بليزيور كادو. وبارفوا كنلقى حتى ملي كنمشي لدي ماغازان ما تيكونوش فريمون كلهم اونيت، ما تعطيوش لي كادو كلهم. هاد لي برودوي هادو ديجا خديتهم ناقصين ثمن. لي زيتي اون بروموسيون موان 50%. هذا كندير جو كوا شي 193 درهم خديتو انا ب 99. حتى هذا حتى هو كان موان 50. وهذا راه يدوز لك فلاكون زعما ما ظنيتوش يكون كبير فحال هكذا. هذه ريحتها غزاله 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 غزاله. و بيان سور هاد لي زوطر زارتيكل هادو. دونك هذه فيديو خفيفه ظريفه قلت هكذا نشارك معكم. بالنسبه للناس اللي ما عارفينش ان فريمون ان هذا ايف روشي كدير لا ليفريزون. ها هي دي زعما راكم نتوما تعرفوها دابا. وإلا بغيتو دوزو لا كوموند. شكرا بزاف على المشاهده ديالكم ونقول لكم الى اللقاء الفيديو قادم ان شاء الله. مع السلامه.